هاي طبقة البيض بكل العراق ب 6000، بس بهذا المجمع ب 5500. اليوم جبنا لكم اسواق بركات الحسين بادارة السيد عباس، خليكم ويانا. تعالوا وياي خلينا نشوف شنو العروض الموجودة بهاي الاسواق وشنو المتوفر عندهم. بداية هاي الاسواق اي شيء تحتاجونه راح تلقونه بيها من مواد غذائية وغيرها. البهارات اللي بكربلاء بكل انواعها الاصلية وفرناها لكم داخل هاي الاسواق، بالاضافة الى انه متوفر عرض خاص بالتمن. الاسعار بالسوق ب 10000 و9000، بس بهاي الاسواق فقط ب 8.5. ناهيك عن القرطاسيه المدرسية، تقدر تجهز اطفالك من كل شيء، دفاتر واقلام وباقي التفاصيل. كذلك متوفرة العطور ومعطرات الجسم باسعار كلش مناسبة، ومتوفره يمهم اللحوم المجففه بكل انواعها من نقانق وفلافل وكبه وكباب وبيتزا وافخاذ ودجاج وكبده. تخيلوا حتى هذا لبن التاج ب1000 وربع بكل مكان، بس هنا ب1000 فقط. وجايتكم راس السنه، لا تنسون اطفالكم بالالعاب لان متوفرة بانواع كلش حلوة داخل الاسواق. وعندهم خصم على التايت، بالسوق ب 7000 وهنا ب 6500 فقط. واللي يقولون شيبس ابو جنة ما موجود بالرميثه، يابا هنا موجود وبكمياتهم. وكذلك حليب الاطفال بكل انواعه وارقامه، ومتوفر الزاهه والقاصر والمنظفات بهذا الترتيب. وبالنسبة لجماعة الدايت والسكري وفرنا لكم خبز شوفان. وكذلك ترتيب البرادات بهذا الشكل اللي متوفرة بها الاجبان والالبان والقمر والحليب والمشروبات الغازية واللبن والبيبسي وكل انواع العصائر والشوكليت بكل انواع على كل المناسبات والمكسرات والحب والفستق، بالاضافة الى انواع الحلويات من بقلاوه وداطلي وزنود الست، يعني كل شيء متوفر يمهم. عنوان الاسواق الرميثه، حي الشهداء، مقابيل فرع الهولنديين. والف هلا وحياكم الله.